قال خاوتي حفيظ دراجي على المقارنة بين رياض محرز والدوسري. غير كيما خاوتي صارت واحد la polémique بين شكون خير، محرز ولا الدوسري. خاوتي راح نحكي في هذا الموضوع هذا، و normalement باينة الحكاية كيفاش وباين شكون اللي خير. سليم الدوسري عنده carrière مع النادي تاعو، مع المنتخب تاعو، ودار carrière مليحه، ولكن رياض محرز يبقى احسن لاعب عربي لحد الان. ما قدمه مع ليستر سيتي ومع مانشستر سيتي ومع المنتخب الوطني هذا يدرس. خاوتي، حفيظ دراجي دار منشور على الفيسبوك وتكلم على هذا الموضوع، ولكن بطريقته الخاصه، شغل ما تكلمش عليها direct، كما نقولوا حنايا هضر بالشرات. هضر على رياض محرز وقال كاين اللي يلعب كرة القدم وكاين اللي يمارس كرة القدم. رياض محرز واحد من احسن اللاعبين الذين مارسوا كرة القدم، وهضر على واحد النقاط اللي دارها رياض محرز. هنا واش تفهم خويا العزيز؟ هنا لا مجال للمقارنة بين رياض محرز الذي لعب في احسن الدوريات الاوروبية وهو الدوري الانجليزي، ودا الشامبيونز ليغ، ودا الدوري الانجليزي، ودا البطولات عديدة مع النادي مانشستر سيتي. كيفاش تقارنوا مع لاعب يلعب في الروشن السعودي؟ حاليا رياض محرز على بالنا باللي تراجع مستواه، وبدنيا ماهوش هذاك اللاعب اللي يدير لك la différence ولا تتكلم عليه في المحافل الكبرى، ولكن يبقى لاعب عنده بصمة في افريقيا وفي البلدان العربية خاصه. كي تجي تشوف لاعب قلع من لوهافر وراح ليستر سيتي، وشكون كان يعرف ليستر سيتي انذاك؟ ودا معها الدوري الانجليزي الممتاز، وزاد راح ليستر سيتي ودا معه كل البطولات الممكنة وخاصة الشامبيونز ليغ. تقارنوا بلاعب اللي ما عندوش حتى الدوري الاوروبي، ماشي normal خوتي. هذا من رايي خوتي، وبالك نكون غلط. وحافظ دراجي هذا واش réponda d'une manière indirectement للناس اللي يحبوا يقارنوا رياض محرز سالم الدوسري. الدوسري لاعب ممتاز وعنده امكانيات كبيره، ولكن ماشي تاع اللي تقارنوا برياض محرز ولا تقارنوا بلعاب اللي عنده تشامبيونز ليغ ولعب في اوروبا. هذه هي خاوتنا، ما تنساوش تابوناو هنايا، والسلام عليكم.